يقول الله عز وجل: أذنب عبد ذنبا فقال: أي رب، لقد أذنبت ذنبا فاغفر لي ذنبي. قال الله عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، فقد غفرت لعبدي. ثم إنه يذنب ذنبا ثانيا فيقول: أي رب، لقد أذنبت ذنبا فاغفر لي ذنبي. يقول الله عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، فقد غفرت لعبدي. ويذنب بعد ذلك ذنبا آخر فيقول: أي رب، لقد أذنبت ذنبا. يقول الله عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، فليفعل عبدي ما يشاء، فقد غفرت له. حتى ولو عاودت كرة والكرة والكرة، ما دامت عبوديته في كل مرة تستيقظ بين جوانحه وتشعره بالأسى والندم والتوبة، فلن يجد إلا ربا غفورا رحيما.